إليكم اليوم أغرب الأشياء التي ابتلعها الناس، من الحصى والقطع الممغنطة إلى القنابل والأدوات الحادة. سأعرض عليكم 15 من أغرب الأشياء التي ابتلعها الناس. في المرتبة 15 الحصى. بدلا من أن تشتم أو تحطم الأشياء حين تغضب، لما لا تجرب أكل 20 حصاة بدلا من ذلك؟ ذلك ما فعلته امرأة صينية بعد أن انفعلت بسبب مشادة كلامية مع زوجها. ظنت أن الحصى ستطرح من جسمها تلقائيا، لكن ما حدث هو أنها بقيت في معدتها واضطرتها للخضوع لعملية جراحية لاستخراجها. المسكينة. في المرتبة 14 قطع ممغنطة. من المعروف أن الأولاد يميلون لابتلاع الأشياء الصغيرة كالقطع النقدية أو أي قطع صغيرة أخرى، وغالبا ما تطرح تلك الأشياء بشكل طبيعي. فهمتموني، أما القطع الممغنطة فقد تسبب مشاكل كبيرة، فإن ابتلع الطفل أكثر من قطعة ممغنطة واحدة ستنجذب القطع لبعضها وهي داخل الجهاز الهضمي وقد تمزق الأمعاء. الطفلة هايلي لينس ذات 8 أعوام ابتلعت نحو 30 قطعة ممغنطة من إحدى ألعابها وعانت من 8 تشققات في أمعائها. في المرتبة 13 مفاتيح. للبالغين أسبابهم الخاصة التي تدفعهم لابتلاع أشياء غريبة. ذات ليلة كان الطالب الجامعي كريس فوستر البالغ من العمر 18 عاما يحتفل ويشرب الكحول ولم يرد للاحتفال أن ينتهي، لذا قرر ابتلاع مفتاح غرفته لمنع أصدقائه من أخذه إليها. فوستر لم يستذكر فعل ذلك، لكن أصدقائه نصحوه بإجراء فحوصات طبية. الصور الإشعاعية أكدت ابتلاعه للمفتاح، وأخبره الأطباء أن المفتاح سيظهر مجددا دون عمل جراحي. في المرتبة 12 حجارة وقرميد. الهندي باكي رابا هونا غوندي مدمن على أكل القرميد والحجارة والصخور. بدأ بأكل الحجارة منذ كان في العاشرة من العمر، وهو يأكل ما مقداره 3 كيلوغرامات من القرميد والحصى والطين يوميا. ذلك يجعلنا نتساءل ما هو نوع معجون الأسنان الذي يستخدمه ليتمكن من عض الحجارة. في المرتبة 11 قنبلة يدوية. ابتلع إرهابي قنبلة وظلت في معدته. يبدو أنه لم يخطط للعملية جيدا، إذ إنه لم يتمكن من تفجيرها بعد أن صارت في معدته، فمسمارها لم يسحب. في المرتبة 10 شوكة أكل. حين دخل صرصور في فم امرأة إسرائيلية ظنت أن استعمال الشوكة لإخراجه ستكون فكرة جيدة، لكنها ابتلعت الشوكة والصرصور معا. تموضعت الشوكة بشكل أفقي في أحشائها وتطلب إخراجها إجراء عمل جراحي. في المرتبة 9 خاتم خطوبة. أراد سايمون هوبر التقدم لخطبة صديقته، لكنه لم يرغب بشراء خاتم، لذا ذهب لمتجر مجوهرات وابتلع خاتما أثناء انشغال البائع. ألقي القبض على هوبر وأخذوا له صورا شعاعية، لكنهم اضطروا للانتظار 3 أيام حتى يخرج الدليل. تاجر المجوهرات صرح بأن الخاتم جميل ومميز، لكن الناس لن يرغبوا بشرائه لأنهم يعرفون أين كان. في المرتبة 8 دودة حية. هرعت روزماري ألفاريز قسم طوارئ الجهاز العصبي لظهور أعراض خطيرة تشير إلى وجود ورم في دماغها، وحين أجرى الأطباء عملية جراحية لدماغها تفاجأوا بوجود دودة حية فيه. كيف وصلت الدودة لدماغها؟ أحدهم قدم لها طعاما ملوثا ببراز شخص مصاب بالدودة الشريطية الطفيلية، وهو ما أدى لانتقالها إليها. في المرتبة 7 بطارية. يعد الزئبق من أخطر المواد التي يمكن لأحد تناولها، لذا حين ابتلعت فتاة تبلغ من العمر 3 أعوام بطارية زئبق كانت حالته خطيرة. تآكلت البطارية داخل معدتها بفعل العصارة الهاضمة، فصار الزئبق في جسمها وسبب لها فشلا كلويا. نتيجة لهذه الحادثة باتت البطارية تصنع من مواد مقاومة لعصارة المعدة الهاضمة. في المرتبة 6 العديد من أدوات المائدة. ذهل أطباء جراحون هولنديون من حالة المريضة مارغاريت دورمان التي دخلت المستشفى تشكو من ألم في معدتها، وحين أجروا لها صورا إشعاعية تبين أن بداخلها 78 قطعة من أدوات المائدة، أي عشرات من الملاعق والأشواك. اضطر الأطباء لإخراجها قطعة قطعة حفاظا على سلامتها. كانت دورمان تعاني من اضطراب نفسي نادر يدعوها لابتلاع أدوات المائدة حين تتناول الطعام. في المرتبة 5 زلبركات أسرة وبطاريات. كشفت صور إشعاعية أن سجناء من سجن رالي بولاية نورث كارولاينا الأمريكية حاولوا تهريب زلبركات أسرة وبطاريات بابتلاعها. الفكرة برمتها غريبة وخطيرة جدا. في المرتبة 4 كرة شعر عملاقة. أدخلت فتاة تبلغ من العمر 18 عاما غرفة الطوارئ وهي تشكو من ألم حاد في معدتها وفقدانها 18 كيلوغراما من وزنها، وبعد المعاينة اكتشف الأطباء أنه كان بداخلها كرة شعر عملاقة زينتها حوالي 4 كيلوغرامات وكانت تشغل كل معدتها. تبين أن الفتاة كانت تأكل شعرها، وبما أن خمائر الجسم البشري لا يمكنها هضم الشعر فقد ظل الشعر في أحشائها. أيتها الفتيات قد حدثتكن. في المرتبة 3 قطع نقدية معدنية. حوالي 6 كيلوغرامات من العملات المعدنية وغيرها من القطع المعدنية وجدت في جسد امرأة. في البداية لم تكشف الصور الإشعاعية والفحوص الأخرى عن خطب باستثناء انسداد في الأمعاء ووجود بعض التكتلات، لكن مع ذلك قرر الأطباء فتح المعدة ووجدوا بداخلها 4
121 قطعة نقدية معدنية و197 حبيبة معدنية و3 مفاتيح و9 عقد من جنزير دراجة هوائية. في المرتبة الثانية رصاصات. بعض الناس لديهم حظ سيء مع الأكل. ابتلعت امرأة من كاليفورنيا رصاصة حين كانت تأكل شطيرة، وكادت تأكل رصاصة ثانية قبل أن تلاحظ الأمر، لكنها تابعت الأكل لأنها ارتأت أن ذلك أفضل من فتح تحقيق بالحادثة. في المرتبة الأولى مقص. نصيحة: دائما استخدم عيدان تنظيف الأسنان لتنظيف أسنانك وأشياء غيرها. تعلم رجل صيني هذا الدرس بالطريقة الصعبة بعد أن حاول تنظيف أسنانه بمقص صغير وابتلعه عرضيا فيما كان يضحك بالدعابة. عذرا، لقد كنت أبلع لساني. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.